Recette كسكسي دياري اكسبريس بالعلوش مفور، حاضر باش يحضر في 4 دقائق وما يستحقش تفوير. نفوحوا اللحم متاعنا: مغرفه صغيرة ملح، مغرفه صغيرة فلفل اكحل، مغرفه صغيرة فلفل احمر، مغرفه صغيرة هروس وكيس زيت زيتونه. نزيدوا عليهم مغرفه هريسه عربي وثلاثة مغارف كبار tomate concentrée. نحطوا اللحم متاعنا يطيب في ماء يغلي ونزيدوا عليه بصله ونخليوه يطيب على نار هادية لمدة 20 دقيقه. نزيدوا 200 غرام حمص منفخ ونغطيو الطنجره متاعنا لمدة نص ساعه. بعد ما تحضر الصوص نجمو نخبيوها في ال réfrigérateur ونستعملوها en mode batch cooking. احنا استنينا الصوص متاعنا تحضر، من بعد نكيلو دوزا كسكسي دياري اكسبريس ونسقيوها بدوزا ونص صوص تغلي. نحركوا الكسكسي متاعنا باش الحبات يتفرقوا على بعضهم، ومن بعد نغطيوه ونخليوه يرتاح لمدة 4 دقائق. كسكسي دياري اكسبريس بنين ويحضر في 4 دقائق محسوبين. صحة وبالشفا ليكم.